ان شاء الله لكاس العالم، ان شاء الله نواجه كائن من يكن، ما يحترم اي واحد، ارجنتين، اسبانيا، اليابان، اي واحد. الف مبروك. يا الله، السلام عليكم. ان شاء الله الفوز للجميع، ان شاء الله احنا فايزين، حيل الله فوق، ان شاء الله متاهلين كاس العالم، ان شاء الله. الحمد لله، فوز العراق ان شاء الله، ان شاء الله يصعد المنتخب 2026. الرحمن الرحيم. ها هو الشعب العراقي اليوم فرحان في كل اطيافه، من المسيح، من الشيعه، من السنه، من الكرد. اليوم افرح المنتخب العراقي كل الشعوب. اليوم المنتخب العراقي ان شاء الله الى كاس العالم باذن الله تعالى. اليوم اللعيب اثبتوا ان العراق يكون ان شاء الله في 26 بكاس العالم، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لقناه الزومر. ان شاء الله احنا اليوم فرحانين بيت الفرح، وعن اليوم ما ننام. اليوم سهرة، اليوم عم اليوم ما تنوصف، وعلي ما تنوصف اليوم. مرحلة تاريخية للتأهل إلى الملحق، وإن شاء الله نفوز بالملحق. كلنا العراق، كلنا العراق، عاش العراق. عاش العراق. جدا سعيدين بالفوز، شكرا للاعبين والكادر التدريبي، جدا سعيدين. الحمد لله والشكر. لان اللاعب ما قصر كلش. قناتنا سومر، واحد عراق. وابطال، وان شاء الله كاس العالم تحققون الافضل والافضل. العراق، العراق عبس ما هاي في زود، خلي يحط بالسله. ويا شنو اليوم؟ ويا فرحاننا اليوم. جابك تلعب ويا ليل، جابك تلعب، يلا اثبت. زاهية وحبوبة وطيوبة، فيها بكل عذوبة هالقلبها سالمة. يا بلادي، يا تراث أجدادي، ويا رمز بغدادي، وعاش العراق. اول شيء اليوم مباراة كلش جيدة، انا من البارحة ما نايم، سهران متكتك على اخر حبايه. نعم والله. حاط معازيبي وقاعد الصبح، احنا راقين ندري راح ناخذ الفوز عليهم. هيك هيك وطب الساحة، طب كيف يدي قلب طب الساحة. هلا هلا هلا، تحياتي. مباراة كلش حلوة، 2-1 العراق. المباراة هي تسولف، مو انا اسولف. برعاية حسين الاسدي. واحد طلع ان شاء الله ملص تسير من الله ان شاء الله. يا اهلا وسهلا ومية هلا بكم قناة. طبعا احنا التشكيله ما يعني على بعض اللاعبين، بس الحمد لله والشكر. المهم احنا ست نقاط اخذناها زين، وان شاء الله القادم افضل. احنا بنشكر المنتخب العراقي على هذا الاداء الجيد جدا. بالنسبه للاعبين، بس نريد شغله واحده من المنتخب، زيدان اقبال يشارك الشوط الاول، ونشكر اللاعبين على هذا.